الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. أنا صلوا في رحالكم. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. يبكي في الأذى. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا صح. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. صلوا بها. صلوا في رحالكم. الله المستعان. الله يتقبل ويغفر لنا جميعا يا رب العالمين. الله يغفر لنا جميعا يا رب العالمين. يا رب يا رب اغفر لنا جميعا يا حي يا قيوم. اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء والزلازل والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر